Je vous remercie d'être venus si nombreux pour cette cérémonie, parrainée et honorée par Monsieur le ministre de l'Agriculture, de la Pêche maritime, du Développement rural et des Eaux et Forêts. Je tiens à remercier vivement. السلام عليكم، الاسم تيمور يوسف، انا خريج المعهد العالي للصيد البحري، شعبة administration des affaires des pêches maritimes. هو واحد الماستر اللي هو جديد، يعني اول خطره كيكون في المعهد العالي، اللي كيخول لنا اننا نولجوا يعني سوق الشغل، يعني des opportunités، غيحل لنا des opportunités جداد في سوق الشغل. كما انه بهذه المناسبة هذه كنبغيو نشكروا يعني المعهد العالي للصيد البحري، يعني ادارة واساتذه اللي اطرونا وسيرونا لا في مده ديال عملية الماستر ولا من قبل، يعني في au niveau ديال ال premier cycle. وهذه المناسبة ايضا كنشكروا السيد الوزير اللي غادي يجي اليوم ان شاء الله باش يقدم لنا يعني les diplômes ديالنا في هذا النهار هذا، وشكرا.